واحد الفيديو ديال التكشيطة لبستي تكشيطتك وقلتي انطلقي يا حلال هاي في السوبر مارشي هاي في لاكار هاي انا تخرج لكم من التلفازة تخرج لكم من الدار غادا بديك التكشيطة. انا الصراحة كان ماشي قالت لي يعني واحد الصورة باش انني نخيب بصورة القفطان المغربي، بالعكس مع بالي القفطان المغربي بحال بدا كينقارض وشي وحدين كينسبوا ليهم. قلت علاش لا ما نبينوش، خصوصا ديك المناسبة اللي انا ما كنعتبروش عيد الحب، هي مناسبة وصافي شحال واحد عقب عليه. هي ماشي عيب تلبس قفطان والدور بيه، يقدر يكون شي فكرة جديدة. هذاك الشيء انا قلت زعما باش نبينو اكثر. بصراحة ما نقلتيهاش من غزال بن ربيعة بانت لي حتى هي بالتكشيطة في قطر كتسرك. اسمح لي والله ما انا اصلا هذيك السيدة مع احتراماتي ليها مبلوكياها ومبلوكياني يعني ما والله مشى الله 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 والله مشى والله زعما باش نقول لك عمري شى لا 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 زعما المهم علاش ما عندكش معاه ولا شنو؟ ماشي كان واحد الخلاف قديم شحال في تيك توك من تما يعني والله مشى انا اصلا ما كنتبعهاش والله. خلاف عمل ولا خلاف غا هكاك جا؟ فيديوهات جانا صراحة علاش بداتنا انا كنا بيني وبينا شنو طلب صراحة؟ كنت حاطه واحد لا فيديو ونت كتقول لي مرا كتكذب عليكم صافي وانتما هكا انت غتجبدني اخويا خليني مع السيد ثاني نظري راسي. دابا واش هادي جات وحده قالت لك على مالك مالك انا كدرت واحد لا فيديو الصراحه والله ما كنت كنعرف انا في الاول تدرت واحد لا فيديو كنت كتقول لي ما داك راه كتكذب عليكم وكذا وكذا الناس بداو كيطاقيوني من تما وانا نعرفو رديت على واحد لا فيديو بان لي داكشي كيكثر وانا بلوكي من هنا وهي بلوكات من هنا صافي وسالينا الخلاف. ما تقدرش تصالحي معاه خصوصا دابا حنا في رمضان دابا حنا شهر الرحمه والغفران وداك الشيء. شنو رسالتك كلاف كاميرتك؟ الله يسهل عليها وانا الله الصراحه ماشي زعما حاقده عليها صافي غير شد داك الخلاف غيطول قلنا صافي نساليو. بعض المرات كطرى شحال من حاجه كيطرى خلاف في السوشيال ميديا ولكن ملي كتلاقى مع الانسان في الواقع كتلقى مختلف اصلا ما كان والو. كيقولوا لي على لا عمرها دار هكا تقدر بحال فيديو بنادم كيحكم عليك من لا فيديو. الناس كيتابعوك كيغيبشوا عندها يقولوا هضره والناس كيتابعوها غيجيو عندك وكيزيد يكبر داك الشيء. اي داك الشيء علاش ما قلنا لهم نحبسوا هنايا صافي.